طيب هسه بما انه الفنتليتر لايف سبورت ماشين، فاي مشكله فيه راح تكون كاتاستروفيك على مين؟ على البيشنتس، راح تكون يعني اثارها كثير بتخوف على البيشنتس. عشان هيك اخترعوا موضوع الالارمز، يعمل ديتكشن ايرلي ديتكشن لاي مشكله بتواجه الفنتليتر او بتصير في الفنتليتر، هو يعطي الفنتليشن للبيشنتس. فالقاعده اللي اخذناها في اول محاضرات انه اي الارم تسمعه should not او must never be ignored او disarmed. تقدرش تطنشه، ممنوع تطنشه، ممنوع تحطه سايلنت، تمام؟ فلازم تروح تتاكد. انواع الالارمز للفنتليتر في عندنا هاي بريشر ليميت. بتتذكر البريشر ليميت انا بحطها وبحددها وهي اللي بتقول متى لازم اعمل تيرمينيشن للانسبيريشن. فاذا انا صار الالارم انه والله كل بريث قاعد بوصل البريشر لهذا الليميت، بعرف انه في مقاومه، في بريشر ثاني غير النورمال بريشر. فهذا ممكن يكون بسبب سكريشنز، ممكن يكون كوندنسيشن. شو يعني كوندنسيشن؟ تبخرت بسبب طبعا الكل الهيوميديفيكيشن اللي بالسيركت، تبخرت وتجمعت وصارت تعمل مقاومه لهذا الهواء اللي بالتيوب. ممكن يكون في كينكينج. شو يعني كينكينج؟ انه مطعوج، ايش ضاغط عليه. او البيشنس ممكن بلش يصحصح ويضغط ويشد او يعض على مين؟ على الاندوتريكال تيوب. ممكن patient is trying to cough, gag، او حتى انه يحكي هسه رنيت يا عائشة، او انه بحاول يحكي. لا خلينا بالله ارد عليها، ضروري جدا يعني. نكمل ريزيوم. فهي البريشر، بريشر معناته في مقاومه للبريشر اللي انا قاعد بعطيه، او في بريشر ثاني من عند البيشنت. فكمان واحد من الاشياء اللي بتزيد البريشر اذا صار مع البيشنت اي برونكوسبازم او اي شيء ضغط على اللنجز زي نيموثوراكس، هيموثوراكس، بلورال فيوجن، pulmonary edema بتعمل هاي بريشر ليميت. لو بريشر العكس، معناته في تهريب. زي ايش؟ ان التيوب فصل من الفنتليتر، واحد تاع النظافه هو يحرك بده ولو فاصله التيوب من الفنتليتر، او الاندوتريكال تيوب او التراكيستومي طلعت من مكانها. فهنا بصير في ليكج وبصير في عندي لو بريشر الارم. هاي ريسبيراتوري ريت من اسمها، انا بكون مثلا حاط البيشنت انه يكون ريسبيريشن مانديتوري تاعتي 10، لكن الالارم بديش يوصل 20. الالارم بيشنت بوصل فوق ال 20 وكونستنتلي بعرف ان البيشنت الريسبيراتوري ريت زاد بسبب ريسبونس لإشي. فممكن تكون بسبب انكزايتي او البيشنت از ان بين حتى وهو كوماتوز انكونشس. ممكن يكون في سكريشنز بالاندوتريكال تيوب، فبحاول انه يعوض، بحاول انه يتغلب على هاي السكريشنز انه بزياده ريسبيراتوري ريت. ممكن عنده هايبوكسيا، لسه لازم نرفع له الاف اي او 2 عشان هيك هو بده يعوض عن طريق زياده الريسبيراتوري ريت. او البيشنت عنده هايبركابنيا، والهايبركابنيا كيف الجسم بحاول الهايبر فنتيليشن فبزيد الريسبيراتوري ريت. لو اكسهيلد فوليوم، هذا سنسور موجود وين؟ في الفنتليتر، بقيس قديش كميه الفوليوم اللي وصلته من وين؟ من البيشنت. فشبيه جدا بمين؟ باللو بريشر الارم. بس فهي يطلع الاسباب ventilator tubing not connected، لكن يطلع هون leak in cuff or inadequate cuff steel. الكف نفسها يا بتكونش نافخه تاعت الاندوتريكال تيوب، يا انه بتكون هي مثقوبه بيرفوريتد، وبالتالي البيشنس بدل ما يعمل اكسليشن للهواء ويحس كل هاي الكميه الفنتليتر بيطلع من حوالين الاندوتريكال تيوب، فبحس انه في عندي لو اكسهيلد فوليوم. شو المشكله؟ ما يطلع، المهم يطلع. شو المشكله؟ طيب شو ليش حاطين الارم هاي الشغله؟ بخاف من الديفليشن تاعت الكف. الكف ضروري جدا. ليش؟ مش بس عشان تثبيت، مش الهدف تاعها التثبيت على فكره. الكف هدف تاعها امنع الاسبيريشن، امنع الاسبيريشن، تجمع السوائل والبيشنت سيلو جاج او فوميتنج وتفوت على الاندوتريكال تيوب.
مش يعني انه مش هدف لكن واحد من اهداف التثبيت، لكن من اهم الاهداف امنع الاسبيريشن. امنع الاسبيريشن، لا مش انه تسكر الاير واي، بنفخ الكف. في تجمع بيشنتس كوماتوز انكونشس، شو بصير بالسكريشنز اللي في الماوث؟ تتجمع، فممكن تنزل بتروح وين؟ هسه ما فيش، انت عندك الجاج ريفلكس، واحد كوماتوز في عنده جاج ريفلكس، فممكن بدل ما تروح على الازوفيجاس وين تروح؟ على التريكيا. شو يعني بتعمل عنده؟ بيشنتس قلنا انكونشس، فاتح ثمه، دراي بكتيريال كولونايزيشن في الماوث، راح تعمل له اسبيريشن نيمونيا. انا لما اعمل له كف وين بتضلها؟ حوالين الكف، ما بتفوت على لا على الازوفيجاس ولا بتروح، ممكن تروح على الازوفيجاس لكن ما بتفوتش على الاير واي. انا من واحد من النيرسينج كير لاي بيشنتس على فنتيليشن شو لازم اعمل له؟ سكشنينج. فكل فتره ثانيه تلاقينا ساحب، فبقلل من التشانس اوف اسبيريشن نيمونيا. هيوميديفيكيشن اند ثيرمال ريجوليشن، بما ان البيشنتس على فنتيليتر وبعطي كميات كبيره من الهواء فلازم تكون هيوميديفايد عشان امنع الديهايدريشن بتاعت الاير واي واحلل السكريشنز. وطبعا الورم should be warmed حسب البادي تمبريتشر، لكن بدنا ندير بالنا انه ما بدناش نخلي لهاي تمبريتشر انه هذا الغاز، لانه راح يعمل بيرنز بالاير واي ويعمل البرونكوسبازم وايديما اتسترا، فبدنا ندير بالنا كمان من درجه حراره الهواء. قلنا اذا ما كان فيه هيوميديفاير او اذا نسينا الهيوميديفاير وخلص، هذا راح يعمل دراينس بالاير واي وراح يعمل بميوكس، تخليها ثيك، بنسميها تيناشيوس ميوكس، يعني كثير ثيك، وبالتالي بتصير زي بلج. شو يعني بلج؟ سداده، تسد ايش؟ اير واي. فهي مصيبه بتقرب على الغاز اكسشينج. بالنسبه للهيوميديفيكيشن اللي نعطيه للبيشنتس، شيء طبيعي انه يصير له كوندنسيشن في السيركت. في بعض الفنتليترز بتلاقي في علبه تجمع الكوندنسيشن، في بعضها لا. فاحنا واحد من النيرسينج انترفنشن دائما لازم اطلع اذا في تراكم او صار في كوندنسيشن. شو يعني كوندنسيشن؟ لا بحكي كوندنسيشن خاف مش عارفين شو معناها. تكثف البخار، لانه هذا عباره عن بخار هيوميديفايد. اذا تكثفت وصار في مي جوات السيركت، هذا المي شو ماله؟ اول شيء كونتامينيتد، بزيد البريشر، بزيد المقاومه، فراح تسمع الالارمز، هاي بريشر الارم، هي انكريز الريزيستنس بالتيوب. عشان هيك بقول لكم ممكن تلاقي في علبه ملزقه مع التيوب بتجمع هاي الهواء. هون انا مش شايف بصراحه بهاي الصوره. ابصر ليش؟ هي بالضبط هي. فهي ميكوز كمان اسبيريشن، تخيل الهواء يرجع مباشره عند تريكل تيوب على الاير واي وكونتامينيتد اسبيريشن نيمونيا. اسبيريشن كيف احنا بنقللها؟ نقلل الشانس تاعتها باي هي تطلع اول واحده كف انفليشن، حسب نوع الكف في الغالب من 2.5 ل 3.5 حسب كل سايز انت تترك الكف بيقول لك قديش حجم الغاز اللي لازم تعمل له انفليشن. كمان احنا لازم الغاز بيشنتس بحاله نعطيه نيوروماسكولار بلوكينج ايجنتس، فانا بتوقع عنده البيرستالسيس موفمنت شو معناها؟ هايبو اكتف، معناته بتتجمع الجاستريك كونتنت في المعده، جاستريك جوس بتجمع في المعده لانه عنده هايبو اكتف انتستنس. تخيل معدته كلها ملانه سوائل، في عندها تشانس وما فيش طبعا معاه ما بتتحركش، فشو التشانس انه يصير عنده اسبيريشن نيمونيا، فوميتنج اسبيريشن نيمونيا. شو الحل؟ بحط له انجي تيوب gastric distension. كيف بنحلها؟ عن طريق السكشن او الانجي تيوب. suctioning the oropharynx قبل ما ننفخ الكف، وكمان برفع الهيد اوف ذا بيد 30 درجه او اكثر حسب حاله البيشنت. باراثروما والنيوموثوركس هاي كلها طبعا بسبب ممكن قلنا بسبب البريشر اللي بتعمل رابتشر للالفيولاي وليكج للغاز للبلورال سبيس. ساين سيمبتومز تاعتها ديسنيا، هايبوكسيا، وزياده في البيك انسبيراتوري بريشر. تتذكروهاش؟ بيك انسبيراتوري بريشر اعلى مكان قلنا هيك تلاقي النفس
بيطلع لفوق، وهاي القمه بنسميها بيك انسبيراتوري بريشر. فبتلاقيه مره واحده زاد ارتفع. طبعا ليش؟ لانه تجمع الغازات هو عباره عن بريشر، وانا جاي للفنتليتر حط لي هذا بريشر فور بريشر، بصير في عندي زياده اعلى. هذا increased، هذا كلياته بريشر وين؟ انترا ثوراسيك، راح يقلل من فينوس ريتيرن، فبالتالي يقلل من كاردياك اوتبوت ويصير مع البيشنتس هايبوتنشن. براديكارديا، ليش بصير مع براديكارديا؟ تتذكروا فالزالفا مانوفر فيجن نيرف ستيميوليشن عن طريق ايش؟ واحده منها بياخذ نفس increase intrathoractic pressure، عشان هيك بصير معاه براديكارديا اللي ممكن deteriorate تصير توصل لحاله كاردياك ارست. شو المانجمنت؟ needle decompression او عن طريق chest tube. ventilator associated pneumonia تعريفها اي patients بيكون على ventilator لمده 48 ساعه على وقت او عند وقت diagnosis، وصارت معها علامات النيمونيا وتاكدنا انها نيمونيا، فهاي بسميها فنتليتر اسوسييتد نيمونيا. في الغالب بتكون نوزوكوميال انفكشن اجت من المستشفى، من بيئه المستشفى. ساين سيمبتومز ما انها انفلاميشن وانفكشن، راح تلاقي البيشنس عنده فيفر وارتفاع بالوايت بي سيز، وهذا البيشنس ما كان لا عنده لا سبيوتم ولا كف، صار عنده سبيوتم كف بعد 48 ساعه بعد ما صارت النيمونيا. وكمان الجاز اكسشينج شو بصير له؟ ديتيريوريشن بسبب تجمع هاي سكريشنز في الالفيولايز. شو العوامل اللي بتؤدي للفاب اللي هي فنتليتر اسوسييتد نيمونيا؟ اورو فارنجيال كولونايزيشن، قلنا البيشنتس هذول فاتحين فمهم دراي، فبالتالي بصير بكتيريال انفكشن، اي اسبيريشن تعمل له نيمونيا. جاستريك كولونايزيشن، تتذكر قلنا هذول تلاقي البيشنتس ما بيتحركوا، بياخذوا نيورو ماسكولار ايجنتس، الامعاء تاعتهم هايبو اكتف، فبتتجمع الجاستريك جوس. غير هيك مرضى الاي سي يو عليش بيكونوا ماشيين؟ بي بي اي بروتون بامب انهبيتور اتش2 بلوكرز اللي هي انتي اسيدز كمان، هاي بتقلل من فعاليه الجاستريك جوس لمحاربه الانفكشن. فيعني مش انها بس تتراكم الجاستريك جوس جوات المعده، لا وفيها بكتيريا. اي فوميتنج بتصير اسبيريشن تعمل عند البيشنتس فاب اسبيريشن او كومبرومايزد لانج ديفنسز مع الناس اللي عندهم اميون سيستم شو ماله ويك، زي الناس بيمشوا مثلا على كورتيزون او مثلا عندهم امراض مزمنه. كيف البريفنشن؟ ان اظن اعمل سكشن للانجي تيوب او اللافاج، واعمل له سكشننج للاوروفرنجل، واعمل له كير الاورال كير، وكمان هيها اوروفرنكس والجاسترونتستينال كلوز سكشن ديفايس اورال كير، وارفع قلنا الهيد اوف ذا بيد من 30 ل 45 درجه، خصوصا اذا كان عندهم انترال فيدنج، اذا كان مركبينهم انجي تيوب للفيدنج. وهاند واشنج، طبعا هاند واشنج من اهم الاستراتيجيز عشان امنع النوزوكوميال انفكشن. ما بعرف والله بصراحه كل قديش، اكيد راح يغيروا، بس يعني بكونوا جايبين فنتليتر ثاني عشان على السريع يشبكوا البيشنتس، او سيركت ثاني جاهز على السريع. كمان ميكانيكال كومبليكيشن، ميكانيكال فنتليتر كومبليكيشنز، انه قلنا بصير عندهم ديكريس كاردياك اوتبوت بسبب زياده الانتراثوراسيك بريشر، بقلل من فينوس ريتيرن، فبالتالي شو بصير عند البيشنتس؟ decrease cardiac output. symptoms تاعتها hypotension. patients already unconscious، بديش اقول انه بصير عنده altered mental status لانه هو already unconscious، لكن راح يقل perfusion للفيتال اورجنز من ضمنها الكدني، فبقل اليورين اوتبوت، بقل البلسز، الامبليتيود تاعت البلس بتقل، بتصير ويك بلسز، سلو كابيلاري ريفل، فيلر، فاتيك، جست بين اذا كان كونشس مثلا على سي باب. فهنا كيف بيعالجوها؟ intravenous fluids، يعني مش مسحه، خصوصا patients على ventilator هم already يصير معهم fluid imbalances، ممكن vasopressors، وطبعا IV fluids بدها choice. GI problems distension، قلنا بصير عندهم hypomobility بحركه الامعاء، والإيلياس. ايش هو الإيلياس؟ زي شلل الامعاء، paralytic إيلياس. muscle weakness، واحد ما بيتحرك، شو بصير بالعضلاته؟ تضمر، العضل الذي لا يستخدم يضمر،
هاي قاعدة الجسم. مش decreased، ضبطوها، هاي increased. المشكلة حسب شو اللي بيقصدوا فيها هون، أنا لازم طلعت أكثر. هسه بدي بعطيكم اللي بصير وانتم بتحكموا إذا أجاكم السؤال عن الموضوع، ماشي؟ شو اللي بصير هون؟ أول شيء إحنا قلنا زيادة الانتراثوراسيك بريشر قلل فينوس ريتيرن، قلل كاردياك اوتبوت، قلل برفيوجن لمين؟ للكدني. الفيتال اورجانز من اهم الكدني. انا ليش ركزت على الكدني؟ لانها لها دور بهاي الموضوع. الكدني لما يقل عند البرفيوجن بتشغل مين؟ انجيوتنسين، رينين، الدوستيرون ميكانيزم، والانتاي دايوريتيك هرمون. الالدوستيرون والاي دي اتش الانتاي دايوريتيك هرمون شو شغلهم؟ بيزيدوا، بيعملوا فلويد ريتنشن، ري ابسوربشن للووتر وللصوديوم، وبالتالي شو راح يزيدوا؟ intravascular volume، بالتالي بصير عندهم increased fluid state او increased fluid balance. هسه لما يصير عند البيشنتس اديما باللمس والسكليرال فيشل اديما، تنتقل السوائل من وين لوين؟ من الانترافاسكولار للانترستيشن، فهنا ممكن يصير عندهم decrease بالانترافاسكولار volume. زي قصة الشوك صح؟ تقريبا زي الشوك، لكن بس يعني هذا اللي بيصير بالفلويد بالانس. تمام؟ بيكون في فاسولاريشن؟ لا فاسوديليشن الا اذا بكون في عنده فيكشن بصير معه فاسوديليشن. ممكن يصير عنده فاسوديليشن بسبب الايجنتس اللي بنستخدمها، نيوماسكولار بلوكينج ايجنتس مثلا الانستيزيا، هذول كلياتهم بقللوا التون تاعت الارتريز، فبتخليها زي فلسد فاسوديليتد. ايش اللي بيعمل شيفتنج للفلويد من انترفاسكولار تو increased hydrostatic، شو دخل هاي فاسوديليشن؟ الفاسولاريشن بيساعد انه يسوي فلوشن؟ بالعكس تقلل. مش الفاسولاريشن بيساعد انه الدم راكد فيها؟ مش هيك، لا. هسه زيادة الترشح السوائل من الانترافاسكولار للانترستيشيال، بتتذكروا كثير حكيت الطلاب اللي اخذوا عندي اذر 2، هذا بلود فيسلز وهذا التش اللي حواليه. تمام؟ في عندي 2 تايبس اوف بريشر، هيدروستاتيك بريشر بيضغط هيك، والانكوتيك بريشر بيضغط العكس. فانا لما اتجمع سوائل جوات الفيسل بسبب تجمع زياده الامتصاص الووتر، ريتنشن اوف ووتر والصوديوم، شو قاعد بيزيد عندي؟ اي بريشر، هيدروستاتيك بريشر بتغلب على الانكوتيك، فبصير في عندي ترشيح. بيشنتس، خلينا نكمل. بيشنت زي حالات البري كلامسيا شو بصير معهم؟ او الكلامسيا شو بصير معهم؟ صار بروتونيوريا. بروتونيوريا بيطلع البروتين في اليورين. هل زاد عندهم الهيدروستاتيك بريشر؟ ما زادش. طب ليش بصير عندهم اديما؟ راح الانكوتيك بريشر. شو دخل فازودايليشن في الموضوع؟ انا حاطه بالي انه الفاسودايليشن بيساعد انه السوائل فازودايليشن لا، فازودايليشن انا مثلا واحد عنده دوالي وصار في تورتشوس فينز وقلل فينوس امتينج، قاعد تترشح او قاعد تتجمع، بس شو اللي قاعد بخليه يصير في ترشيح؟ زاد الهيدروستاتيك بريشر، مش تجمع الفازودايليشن، لا، زياده الهيدروستاتيك بريشر جواته، لانه تجمع ايش تجمع صح، بده يزيد البريشر جواته، هذا زياده الهيدروستاتيك بريشر بيعمل ايديه. وصلت الصوره؟ كمان اي بيشنتس على بكون اموبل ما بتحرك، قلنا بصير معهم شيء بنسميها ويستنج سندروم، بتروح كل العضلات لانه ما في الجسم ما بيستخدمهاش، بعملهاش ريبليسمنت. ويكنس، كونتراكتشرز، شو الكونتراكتشرز؟ عمركم شفتوا واحد محروق بايده وايده ظلتها مثلا على بوضعيه معينه؟ هاي بنسميها كونتراكتشر. تلاقي التندونز شادات، هاي بنسميها كونتراكتشرز. دروب فيت واحد من الاشياء اللي لها علاقه بالكونتراكتشرز. لوس اوف سكين انتجريتي بسبب بريشر ألسرز. نيمونيا من الكومبليكيشن اوف اموبيليتي، لانه ما في انت عندك السيلير موفمنت بتاعت الاير واي بطلت تشتغل، ما في عندك جود ماسل، جود تون للريسبيراتوري ماسل، بطلت انت تقدر تعمل اكسبانشن، جمعت كل السوائل في الاير واي،
كمان دي في تي اللي ممكن تنتقل، ممكن تعمل لك pulmonary embolism او ممكن تعمل stroke. constipation إلياس سوري تعملش stroke. دي في تي pulmonary embolism. لا. deep vein thrombosis من فين بيرجع لوين؟ بالضبط. لا بترجع للرايت سايد، رايت اتريا، من الرايت اتريا من الرايت فنتركل. شو بيطلع من الرايت فنتركل؟ pulmonary. معناته وين راح تضرب؟ على اللانجز. يا سلام. ولا كانه في كابيلاريز. constipation طبعا بسبب الهايبوموبيليتي وبسبب الإلياس اللي ممكن تصير. تقرأون لحالكم تمام؟ تقرأون بيجي علينا أسئلة. nursing interventions وهذا جاي أشرح لكم شو nursing intervention. سهلين. 1 2 3 4 5 6 بس. بصراحة اللي بنركز عليهن موجودات في السلايد، بس ممكن يجي من هناك يعني، بس إشي يعني زي ما بقول والله ما شفنا بالعقل عرفنا إشي بالعقل. يعني والله بدي أجيب لك عن الاندوتريكل أو الانتايدال CO2 جبنا سيرته بكل المحاضرة. طيب نرجع. assessment and management endotracheal tube care. زي ما قلنا الكف بريشر مونيتورينج، تأكد انه مش ديفليتد. ودائما الديسشارج بلاننج متى ببلش فيها؟ من اول ما استلم البيشنتس. patients education رحمكم الله. nutritional support، هذا البيشنتس في الغالب راح يكون MPO او ممكن يكون على NG tube، ده حط بعين الاعتبار ممكن ياخذ TPN. اي كير، شو بصير مع هذول البيشنتس؟ تخيلوا واحد ممكن عينه تظلها فاتحه، إديمة، دراينس. لا، واحد من الوسائل الجسم بيعملها عشان تو بروتكت الاي التيرز. اللي بيكون كوماتوز بيكونش في عنده تير، بيكونش في عنده بلينكينج، فبالتالي الضوء ممكن يعمل دمج للكورنيا وللريتنا حتى. لكن اكثر جزء في العين معرض للانجري هو الكورنيا والكونجكتيفا، فممكن يصير معهم كونجكتيفايتس، سكراتش بالكورنيا، فبدنا ندير بالنا. في تولز بتحدد الريسك حسب طبعا وضعيه البيشنتس. في ناس بقول لك احسن شيء استخدم منهم الاوينتمنت، الجوز دير بالكم منه لانه بيعمل سكراتش هو نفسه. في وسائل جديده، اخر خيار انه نعمله انه احنا نسكر لهم العين، طبعا حسب حاله البيشنتس. بيكون في هو زي الكلام بيعمل للتوليت، ما اتوقعش انه في نعمله. فهون ممكن بهيك حالات اذا كان بيشنتس فعلا بحاجه شيء يضغط على العين يحطوا له شيء على العين، لكن بشرط انه ما تلامس ايش؟ الكورنيا. اورال كير وعرفنا ليش. سايكولوجيكال كير بدهم ايموشنال سبورت البيشنتس والفاميلي. فاسيليتيتنج كوميونيكيشن، بيشنتس على الاندوتريكال تيوب بيقدر يتواصل، فممكن نجيب له قلم وورقه مثلا اذا كان على سيباب بيقدر يكتب. او الكيرينج فور ذا فاميلي، كمان كيرينج فور ذا فاميلي. weaning، شو معنى weaning؟ slowly tapering off from the ventilator. patients بضلوا على ventilation، انا بضل اعمل لك الفنتيليشن، شو بصير بالريسبيراتوري مسل؟ بصير فيها weakness. اوقف عنه الميكانيكال فنتيليتر، طيب شو اعمل؟ بتقول لك ريسبيراتوري مسل، انا شو اعمل؟ انا هسه بحاله weakness، فمصيبه. فانا شوي بدي اوقف عنه الفنتيليتر، اعمل له weaning. 3 stages. اول شيء انا بقلل من السيتنجز تاعون الفنتيليتر، احاول اخلي البيشنت يشاركني في الفنتيليشن. غير طبعا نغير المود من مثلا يكون كومبليتلي ديبندنت على الفنتيليتر لا SIMV سي باب، انه بس انا بعطيك سبورت، انت اللي روح اشتغل، انت روح تنفس. بعدين بروح شفت انه البيشنتس توليريت لهذا المود والاي بي جيز وكل والهيمودايناميك ستيبل، بحاول اشيله عن الاندوتريكيال او تريكستوم تيوب. بعد ما اشيل عن التريكيال طوال بحطوه على اكسجين، اموره تمام. بصير انزل شوي بالاكسجين لحتى اقدر اشيله عن
الاكسجين. الويننج مش مسؤوليه الممرض، مش مسؤوليه الدكتور لحاله ولا الريسبيراتوري ثيرابيست، هي كولابوراتيف بروسيس. الفنتيليشن ان جنرال هو اصلا يا بكون شورت تيرم فنتيليشن يا لونج تيرم فنتيليشن. فنفس الشيء الويننج اذا كان شورت تيرم فنتيليشن، والله انا بس عملت لك فنتيليتر عشان تعمل عمليه، بدك ويننج على السريع الويننج، فهذا راح يكون شورت تيرم ويننج. زي ما قلنا سيرجيكال بروسيجر، بيشنت صار معاه اكيوت لونج ديزيزز وصار حريقه وفات لنا انه صار معاه انجري، بس انه خفف الايديما بعدين اموره بتصير تمام، او انه اكيوت نيورولوجيكال ايفنتس صار كمان حليناه. فواحد صار معه سيربرال هيموريج وفات، عملنا له كوماتوز بدنا نقلل النيش تاعون البرين، وبعدين عملوا له عمليه سحبوا كل هالسوائل جوات البرين اموره تمام، بخليه على فنتليتر؟ لا. فهي شورت تيرم فنتيليشن. فالويننج ميثودز فاريز. اللي بتغلب اكثر مين؟ هاي لونج تيرم، لانه البيشنس متعود وصار له اسابيع على الفنتليتر، فالويننج كمان بدها تاخذ فتره طويله. gradual progressive conditioning for respiratory and body muscles، متعود على الفنتليتر، فالريزولفينج لهاي الكونديشنز بدها تاخذ وقت طويل، فالويننج كمان بده ياخذ طويل. هاي ممكن تكون فيها فترات ويننج ترايلز، احاول مع البيشنت سيرو ديتيريوريشن، ارد ارجعه على المود اللي كان عليه، اعمل له ريست فتره طويله، يستنى لك يوم او لاخر الشيفت رد اعمل له ترايل ثاني. فهاي بتظلها في عندي alternative يعني periods of trial and rest. عشان نعمل extubation، عشان extubation انا ليش نطينا على هاي نطلع عن هاي السلايد ويجي نيجي plans of winning بتبلش كمان من اول ما نحط البيشنتس على ميكانيكال فنتليتر. ايش الكرايتيريا اوف ويننج؟ متى بقول والله هذا البيشنت جود كانديديت ان ابلش اعمل له ويننج؟ يكون هيمودايناميكلي ستيبل، بلاد بريشر قراءته تمام مثلا، السي في بي within normal range، adequately resuscitated، مش ماشي على فيزو اكتيف ايجنت. شو يعني فيزو اكتيف ايجنت؟ ايش بتعمل؟ فيزو بريسرز زي الدوبامين دوبيتامين مثلا. الاوتو ساتوريشن اكثر من 90%، الاف اي او 2 بشرط انه يكون الاف اي او 2 اللي انا حاط الفنتليتر عليه اقل من 40% او 40% او اقل، والبي بيكون اقل من 5 سنتيمتر اوف H2O. اذا انا كنت هاي السيتنج حاط على الفنتليتر والبيشنت استحملها، كيف شو بقصد استحملها؟ انه يكون هيمودايناميكلي ستيبل والاي بي جيز within normal range، الاوتو ساتوريشن اكثر من 90%، بقول هذا البيشنت جود كانديديت نعمل له ويننج. تشيست راديوجراف بتقول انه اللنج كلين، ما فيش عنده اي مشاكل في اللنج، treated causes as indicated. metabolic balance عنده، ما في لا عنده لا اسيدوسس ولا الكالوسس. شو دخل الاسيدوسس ولا الكالوسس؟ نحكي عن اللنجز، من واحد من ميجر الكومبنسيشن ميكانيزم هي اللنجز. تكن الالكترولايت within normal range. هيماتوكريت فوق 25. شو دخل الهيماتوكريت في الموضوع؟ من البنقول اكسجين للتشو هيماتوكريت. اذا البيشنت ما عنده سيفير انيميا وبده يفطر مع فنتليتر، شو راح يصير بالجسم؟ طوال بصير له ديتيريوريشن. كور تمبريتشر تكون within normal range، لا تكون اقل من 36 ولا تكون اكثر من 39. بدي الجسم يكون قادر يتعامل مع الميتابوليك نيدز المصاحبه للبودي تمبريتشر. ما يكون في عنده بين ولا انكزايتي ولا اجيتيشن، يكون عاملها مانجمنت لانها بتزيد ريسبيراتوري ريت. فواحد اصلا تعبان المسلز تاعونه او ويك واقول يلا اعمل له ويننج وهو عنده بين او انكشس، مصيبه. نو ريزيدوال نيوروماسكولار بلوكيد، يعني ما بديش انه يكون انا بدي اعمل له ويننج وهو لساته تاثير النيوروماسكولار ايجنتس قاعد بتعمل ويكنس بالمسل، ما بزبط. وقلنا الاي بي جيز لازم تكون نورماليزد او حسب بيشنتس بيس لاين. كمان على السلايد اللي بعديها بعدين برجع للاكستوبيشن كرايتيريا. متى لازم اوقف الويننج وارجعه للريست سيتنج؟ شو معنى الريست سيتنج؟ اللي هو المود اللي كان عليه قبل ما ابلش بعمليه الويننج. اذا صار معاه اي من هاي الاشياء، انه زاد الريسبيراتوري ريت اكثر من قديش؟ 35 بريث بير مينت،
هذا بدل انه اللي انت اللي حطيتني اياه مش كافيه، فانا قاعد بعمل كومبنسيشن، الجسم بيعمل كومبنسيشن عن طريق زياده مين؟ ريسبيراتوري ريت. نزل الاوتو ساتوريشن لاقل من 90%. تايدال فوليوم صار اقل من 5 ملليلتر بير كي جي. مينت فنتيليشن صار اكثر من 200 ملليلتر بير كي جي بير مينت، وهذا بسبب مين؟ بسبب الهايبر فنتيليشن اللي صار بسبب الانكزايتي، انه بيحاول يعمل كومبنسيشن، فبدل انه البيشنت مش مستحمل الويننج. صار في عند البيشنت ريسبيراتوري هيمودايناميك ديستريس. الريسبيراتوري ديستريس علاماتها هاي الاشياء، زاد الريسبيراتوري ريت، صار هايبو فنتيليتد او هايبر فنتيليشن واحد منهن، او هيمودايناميك ديستريس، نزل البلد بريشر، او صار عنده اشتغل الستريس هرمونز ارتفع عنده البلد بريشر. هي طلعوا قديش واحد من الاشياء، سيستوليك بلد بريشر زاد فوق ال 180 او اقل من، طبعا هذا السيستوليك، او اقل من 90. ليه؟ برضه ريسبيراتوري باترن، المسلز بتحاول كل جهدها، تعبانه كثير عشان تتنفس، وهذا الدليل انه لساتها مش مستعده للويننج. increased anxiety diaphoresis or both، لانه هاي بتزيد الميتابوليك نيدز، بتزيد الاو 2 ديماندز، وبالتالي اللنجز لازم تشتغل اكثر. وانا ما بديش، انا بدي اريح اللنجز، مش يعني اريح انه ما تشتغلش، لا، انه هذا البيشنت كان على فنتليتر شوي شوي بالعقل، يعني بدي اخليها ترجع تشتغل. الهارت ريت اذا زاد بنسبه اكثر من 20% من البيس لاين، يعني انا بجيت على البيشنت كنت بدي اعمل له فنتليتر او بدي اعمل له ويننج، قبل ما اعمل له ويننج كان الهارت ريت تاعه مثلا، خلينا نفترض 100، اسهل للحسبه، ها انا مش 100 اسهل للحسبه. لما بلشت اعمل له ويننج ولا هو صار عنده 120، قديش زاد؟ او خلينا 125، اكثر من 20%، صح؟ وانا بقول له معناته البيشنت بلش بحاله ديستريس، خلينا نوقف الويننج ونرجع على الريست سيتنج او اقل. كمل هاي ولا ارجع الاكستوبيشن؟ خلينا نرجع الاكستوبيشن. اكستوبيشن كرايتيريا، هاي لما اعمل ويننج والبيشنت تتحملها الويننج، خلاص هسه بدي اشيل الاندوتراكيال تيوب. ايش الكرايتيريا؟ انه البيشنت يكون اليرت وبيقدر انه يتبع الكوماندز اللي بعطيه اياها. رجع عنده الجاج ريفلكس، بقول له قح، بحاول يقح، فبالتالي انا عندي ريفلكسز ذات بروتكت الاير واي، وبيقدر ينظف الجسم من سكريشنز. كيف ببلش؟ طبعا انا بهاي الاشياء عملها اسسمنت، عملت له الويننج للبيشنتس، لساته التريكل التيوب مكانه، بعمل له ديفليشن للكف، بضغط عليها، طبعا بتكون ستيرل ايدي، بضغط على مكان بعد ما فكيناها من الفنتليتر، بقول للبيشنت يلا اعمل اكسليشن، وبصير احس اذا قاعد بيطلع الهواء من حوالين الاندوتراكيال تيوب فهو عنده القوه الكافيه انه يعمل اكسليشن. فالاكستوبيشن كمان بعمل اكستوبيشن، مين لازم يكون جنبي؟ مين؟ انستيولوجيست، جماعه التخدير، على اساس البيشنت صار عنده اي ديتيريوريشن يكونوا جاهزين انهم يعملوا له انتوبيشن مره ثانيه. طيب نرجع للتي بيس. تي بيس هي واحده من الاشياء اللي بيستخدموها عشان تخلي الويننج احسن، التشانس تاعته انها تكون سكسس اكثر. طيب هاي وين تنحط؟ شايفين على الاندوتريكال تيوب بيكون مشبوك السيركت تاعت الفنتليتر من هون، وهي فاتحه. خلنا نكبرها، شايفين؟ فهاي اندوتريكال تيوب، وهاي التي بيس تي، تكون هنا شابك عندي الميكانيكال فنتليتر، ومن هون بس اكستنشن تيوب، زي بقول له بديش تعتمد 100% على الميكانيكال فنتليتر، خلينا ادخل اتموسفيريك بريشر واتموسفيريك اير معاه. فهي شوي شوي قاعد بتجهز مين؟ تجهز البيشنت. طبعا هذا بكون البيشنت قلنا على فنتليتر وعلى اف اي او 2، لكن بنرفع له الاف اي او 2. ليش برفع له الاف اي او 2؟ لانه قاعد بدخل اتموسفيريك جاز، فبديش ينزل مره واحد عنده الاوتو ساتوريشن. طيب البيشنت
انا كل ما احطه على هاي التي بيز طبعا بضل نراقب البيشنتس حالته نفس الكرايتيريا اللي قبل شوي حكيناها. ما في عندي ستاندرايزد بيريود اني اقول والله خلي البيشنتس عليها، لكن انا لازم اعمل اي بي جيز للبيشنتس خلال 30 دقيقه من استخدام التي بيز. اذا انه كلياتها نورمال والبيشنتس تحملها بقول لك يلا patients is ready for weaning. هاي كانوا مثلا بيستخدموها والله يستخدم لي هاي متى بيعملوها؟ قبل ما يبلشوا بالويننج بروسيس. قبل ما يبلشوا بالويننج بروسيس هذا بيجي الدكتور بيقول لك والله يستخدمون التي مره واحده كل ساعه وراقبوا لي اياه. فمثلا على الساعه 7 انت استلمت البيشنتس بتركب له التي بيز، على 7:30 شو بتعمل له؟ اي بي جيز، اموره تمام. بدك شيك لي على الساعه 8 اموره تمام. كم فتره هيك متلاحقه بتقول للدكتور بتقول له كلياته كان بيشنت استحملها ما صار له ديتيريوريشن، بقول لك معناته يلا هذا البيشنت جود كانديديت فور ويننج، خلينا نبلش بالويننج. ممكن الدكتور يقول لك خلينا نتاكد اكثر، خلينا نضمن اكثر، بدل كل مره بالساعه اعملها مرتين بالساعه، يعني كل نص ساعه مره، فزيد تحملها معناته البيشنت جود كانديديت فور ويننج. فهي المقصود فيها هون، بزيد الفريكونسي والديوريشن تو ايفالويت. هاي التي بيز طبعا لو ايش هالقد مادينها مش عارف. هاي ممكن تعطي اوتو برسنتج من 30 ل 100%، فلو ريت اوف 8 ل 10 حسب السيتنج تاع الفنتليتر. شو هم المودز تاعون الفنتليتر اللي بستخدمهم للويننج؟ هذول الثلاث وهذول اللي حكينا عنهم اصلا في السلايدات. اول واحد SIMV ميثود، قلنا synchronized انه البيشنتس بيقدر يتنفس مع نفس اللي بده يعطيه اللي بده يعطيه الجهاز. intermittent بين كل نفس ونفس بيقدر البيشنتس يتنفس لكن بدون اي سبورت، spontaneous breath. mandatory انا بدي احط له respiratory rate معينه، اذا انت ما تنفست بدك تاخذ اتليست 10 مثلا، هاي السيتنج تاعتك. طبعا ما حضرتيش انت محاضره الماضي صح؟ عشان هيك بتسالي. كيف انا هيك مثلا بيشنتس كان على اسيست كنترول او بريشر كنترول فنتيليشن مود، بعدين بدي ابلش ويننج حطينا على SIMV، حطيت له على ريت 10، بدي ابلش هسه فعليا الويننج بصير اقلل من ايش؟ من المانداتوري ريت لو حتى يوصل 4. اذا وصل 4 الريت المانداتوري البقيه عليه، يعني اذا انت ما تنفست بدي اعطيك 4 بالخوف البقيه عليك. اذا بيشنت انا كنت حاطه على 4 وكان فعلا مكمل الشغل هو وما صار له اي ديتيريوريشن، بروح بعمل للبيشنت اكستوبيشن اذا كل الوين كرايتيريا شو مالها؟ ارمت. طبعا ممكن احنا نعطي سي باب شو بتعمل؟ بس انا بعطي بريشر. مين اللي بتنفس؟ بتحكم بالريت وبالتايدال فوليوم؟ بيشنت. والله توليريتد والاي بي جيز وكل الكرايتيريا بقول له يلا ويننج خلصنا. بريشر سبورت ميثود، اذا تتذكر البريشر سبورت انا شو بعطي البيشنتس؟ بس بريشر. تايدال فوليوم مين بتحكم فيه؟ ريسبيراتوري ريت مين بتحكم فيه؟ شو الفرق ما بين بريشر سبورت وبريشر كنترول؟ الريت ريسبيراتوري ريت بالبريشر كنترول مين بيتحكم فيه؟ الجهاز. بينما بريشر سبورت انا بس بعطيك بريشر عشان يفتح لك الاير واي وخلي الورك لود تاع البريثنج اسهل وانت تتنفس، انت اللي بتتحكم بالتايدال فوليوم بالريسبيراتوري ريت. طيب الويننج يوزنج PSV مود انتهز بروجريسيف ديكريز بالIPL اللي هو الانسبيراتوري بيك ليميت لحتى يقل من 5 ل 10 أشهر. طيب ركزوا شوي معي. وين سكرينز وايت سكرين؟ ركزوا بالله معي. شو اسمه؟ بريشر سبورت، يعني بدي اضيف لك بريشر، اخلي لك الاير واي فاتحه، معناته في بريشر اصلي من وين؟ من البيشنت والجهاز قاعد يعطيك بريشر ثاني.
يعني البريشر تاع البيشنس ممكن يوصل هيك، بس انا بدي اعطيك بريشر ثاني من الجهاز عشان اخلي الاير واي اوبن. فهذا التوب تاعتها شو اسمها؟ انسبيراتوري بيك ليميت او انسبيراتوري بريشر ليميت، انسبيراتوري بريشر ليميت، اعلى شيء في البريشر في الانسبيريشن. يا رب ظلت الصوره، راحت الصوره. بالضبط البريشر تاع البيشنتس والبريشر تاع الجهاز. فانا بين قوسين هاي البيك قديش انا اعطيت للبيشنتس، هاي هي السبورت اللي انا اعطيته من الجهاز. اذا صرنا نشوف انه قاعد بقل هذا السبورت، يعني بين قوسين البيشنتس قاعد بيعتمد على حاله اكثر واكثر، اذا قل السبورت ل5 ل 10 حسب طبعا، وانه البيشنتس حافظ على التايدال فوليوم اللي هي من 6 ل 12 ml per kg والريت اقل من 25، معناته البيشنتس ماله قاعد بيعمل جود بروجريس، قاعد بتحملها. فبالتالي بقول هذا البيشنتس يلا جاهز نعمل اكسبيشن حتى. فالبي اس في شو شغله؟ قلنا اني بدي اعطيه بريشر واقلل المقاومه، لان انا قاعد بفتح له الايروي، فانا قاعد بقلل المقاومه. استنى شوي. فبالتالي بقلل من الاكسجين ديماند وبخلي البيشنت سهل عنده موضوع سبونتانيوس بريث. تفضل. ماشي، قول له بعد المحاضره بيجي. بدك تروح روح، بدك تضلك ضلك على كيفك. الله يعافيك. تريكوستومي. ايه خلص المحاضره اللي بعدها كمان، مش عارف انت. شو الفرق بين السيباب والسبونتينيوس؟ لا سبيشال سبورت. التنتين الاسبيراتوري ريت على طول. استني. سيباب كونتينيوس بوزيتيف اير واي بريشر، معطي بريشر ثابت في الانسبيريشن والاكسبيريشن وما بينهم. سيباب. بينما بريشر سبورت متى؟ انسبيريشن، بس بالانسبيريشن بعطيه بريشر. باي ليفل باي باب بعطي بريشر بالانسبيريشن وبالاكسبيريشن، وممكن اعطي بيناتهم، لكن البريشر شو ماله؟ ثابت ولا مختلف؟ مختلف، لانه السيباب ثابت، فالباي ليفل بيكون مختلف. بيب بس بالاندكسبيراتوري. تراجع المحاضره هذيك وبعدين تيجي. تريكوستومي. متى نستخدم التريكوستومي؟ اذا البيشنت بده يضلوا على ميكانيكال فنتليتر لفترات طويله. قديش يعني؟ هون كاتبين من 11 ل 21، لكن انا بصراحه شفت امريكا اسبوعين حتى 7، في بعضهم بقول لك 7 ايام. فحسب نوع الاندوتريكال تيوب، في شو بسموه؟ ريجيد ولا شو كان النوع الثاني؟ فليكس، والله نسيت شو اسمه. يعني يا بكون نوع الريجيد يا بتكون نوع الفليكس، نسيت شو اسمه. او راح يصير هو اول شيء باراليسيس في الفوكال كوردز، راح يصير له يعمل اريتيشن، ممكن يصير يعمل انفلاماتوري بروسيس، تصير فيزوسبازم، في من شغله. شو الكومبليكيشن هي سبحان الله موجوده. انت تريكل انتوبيشن اللي هي تريكل ستينوسيس، فوكال كورد باراليسيس، لانه تعودوا عليه خلص، بنوا عليه بين قوسين، الجسم اعتبر واحد منه فصار يبني عليه. كمان تريكوستومي بتحسن من موضوع الويننج، انه يصير سكسس الها. البيشنتس بيقدر يصير يتحرك مع تريكوستومي، بينما عند تريكل تيوب بده يضلوا نيورو ماسكولار بلوكينج ايجنتس، صح ولا لا؟ لانه تخيل التيوب هالقد فايت ثمك وعلى التريكيا، مصيبه. بيشنت كومفورت. كمان انهانسد كوميونيكيشن، الاندوتريكال تيوب من وين بفوت؟ من الليرنكس، من الحنجره، معناته مش بطل ما راح يقدر يحكي. وكمان بصير يقدر ياخذ البيشنت اورال فيدنج. ليش اعطيه تي بي ان؟ تي بي ان مصيبه ترى، لا تفكروش انها سهله. اي خلصنا. بريك دقيقتين. جد